السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم كما كتشوفوا جبت لكم واحد الحريشات كيدخلوا الفران بالكوك، كيجيو بنان ورائعين صراحة. نتمنى من الله تجربوهم. ان شاء الله غادي ندوزوا المقادير وطريقه التحضير ان شاء الله. نبداو بالمقادير. عندنا في المقادير بيضة، عندنا كاس ما بين زبدة وزيت، يعني نص زيت ونص زبدة، عندنا كاس الحليب، كاس الا ربع سنيده، نص كاس كوك، واحد ياغورت vanille، قشور ليمونه محكوكه او حامض محكوك، عندنا جوج خمارات، عندنا واحد نص كيلو السميده ديال الحلوة. على بركة الله نبداو دابا طريقه التحضير. وهنا كناخذ واحد البيضة، كنزيدو عليها واحد الكاس ديال نص الزيت، نص زبدة ونص زيت، هادشي كله بعبار كاس العنبه. هنا كنزيدو كاس الا ربع سنيده، كنزيدو كاس الحليب، كنزيدو حنا واحد yaourt vanille، واحد هنا غنزيدو قشرة الليمون محكوك ولا الحامض محكوك اللي عندكم. هما النسمه ديالهم كتجي واعرة في هاد الحريشات هادي. نتمنى من الله تعجبكم. كنحركو كلشي. وهنا كنزيدو السميده، كنزيدو غير نص الكمية، ما كنزيدوش كاملة. كنديرو نص كاس تاع الكوك، وكنزيدو الخمارات، جوج خمارات اللي عندنا. وهنا كنبدا نزيدو السميده ديالنا بشوية بشوية. هنا كما كتشوفوا حنا جمعنا حريشات ديالنا، جمعناهم. وهنا هذه بعد ما خليتها واحد دقيقة كي هكاك بين ما شرب الخليط. شوف كيفاش كيجي، كتخليوه يشرب واحد شوية باش تعرفوا كيفاش تشكلوه. هنا كناخذوا واحد الطبسيل كنديروا فيه الزلافه ديال السميده الغليظة مع معلقه ديال الكوك، وكنشدو الخليط ديالنا كنبداو ندورو فيه بحال هكا، وكنديرو واحد الحجم اللي بغينا. وهنا كندوزو في الخليط ديال السميده غليظة مع الكوك، وكنكملوا الكمية ديالنا كاملة، وان شاء الله نشوفوها في اللاطه ملي نبغيو ندخلوها للفران. دابا الحريشات درناهم في اللاطه باش ندخلوهم الفران بعد ما فندناهم في السميده والكوك. غادي ان شاء الله ندخلوهم الفران وغنوريكم كيفاش ديروهم، كيفاش الطريقة ديال الطياب. وحاجه اخرى نقولها لكم، راه خاص الفران يكون déjà مسخنينو، يعني يكون سخون نيت. دابا ندوزو ان شاء الله ندخلوهم الفران ونرجعو. وهنا البنات دخلتهم كما قلت لكم الفران، خاص العافية تكون فوق منهم. الا كان عندكم الفران ديال الغاز راه خاصها تكون يعني الحرارة يعني في الاول خاص تكون مجهده سخون مزيان، من بعد ملي كتدخلوهم قلت كتنقصوا من الحرارة باش ما يتحمروش ليكم، يعني غير يتشقوا. من بعد نطلعوهم الفوق. دابا هنا انا طلعتهم الفوق، يعني هما بداو كيشدوا في ريوسهم. واللي كان عندكم فران ديال يعني ديال الضو، خصكم كهربائي، يعني خصكم ديروا على 180 درجه، تشعلوا من الفوق ومن التحت. وهنا الحرشات ديالنا من بعد ما تحمروا كيجيو غزالين تبارك الله. شوفوا كيفاش تشقوا محمرين وبنان بنان بنان والله العظيم، غير جربوهم. دابا غندوزو ان شاء الله نشوفوهم في طبق التقديم. وهادو الحريشات ديالنا البنات بعد ما طيبناهم، شوفوا تبارك الله كيفاش كيجيو محمرين ومشقين، والريحه ديال الحامض طالعه منهم صراحة رائعة. نتمنى من الله تجربوها. شوف كيفاش كيجيو محمرين من الجناب كاملين. ونتمنى من الله الا عجبكم الفيديو ديال اليوم والفيديوهات اللي كندير اللي دازو من قبل، نتمنى من الله تزيدوا تشجعوني ويعني تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. وكنشكركم بزاف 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 على المتابعة والتشجيع والكومونتيرات الزوينين اللي كتخليو ليا، الصراحة الف شكر.